بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم لا ليس أُذِلَّتْ مَدُونَئِنْ ما أبقى النفي وتأتي بن زكين وسمى حرف جار أو ضرب غما بألقى معيا أجاز العلماء وبدا ما وليس جار بخبر وبدا لا ونفي كان قد يجر في نكرات عملت كليس لا واختلل توا عند العمل وما للاتى في سواهن العمى وحلف للرفع فشا والانصقا كان كدا وأسى لكن ندى غير مضارع لهذين خبر وقوله بدون أن بدأ سند وكاد الأمر فيه ينكس وكعسى وألزم اختلوا لقاء مثلها وبدا أوشك التفاء نزرا ومثل كدا في الأسوي كغبا وترك أنمى للشروع وجبا كأنشأت سائك يد وتوفيق جعلت وأخذت وعلي واستعملوا مداري وكاد لا غير وزاد مشيكا بدع سغلق أو شق جريد إن بأن يفعل أنسان فقيد وجريد عسى أوير فمضمرا بها إذا اسم قبل لقد ذكر وأتى والكسر أجل بسن من أوي أسيت قل فتذكري أن ليت لكن كأن أنسو مالكنا من عمل كإن زيدا عالم بأني كفن ولكن ابن ذديني ورعي ذات ربي إلا في الذي كليت فيها أو هنا غير بلي فاكسر بالإبتداء وفي بدي سلا وحيث إن لي من المكملة أو هكيت بالقول أو حلت مهار هل كزرته وإني ذو أما وكسر من بعد فعل علقا بالهم كلم إنه لذو تقى بدا إذا بجاءة أو وصمي للم بدا في ناوي خير قولي إني أمان وبدا ذات الكسر تسحب الخيبر لا مبدا إنه إني لا وزار وليالي إلا مما قد نبيا ولا من الأفعال ما كرديا وقد يليها ما أقول كإن ندى لقد سمع وتسب الوسيط معمول الخبر وفصل واسمن حل قبله الخبر ووصل ما بذي الحروف متلو إما لها وقد يبقى العمل وجائز الرفع كمنصوفا على منصوب إن بعد أن تستكمل وألحقت بأن لا بإن وأن وأن دوني ليت ولا ألا وكأن وخففت إنا فقل العمل وتلزم اللام إذا ما تهمل وربما استغني عنها إن بدا مناتك أراده متمدا وفيل إن لم يكن أراده
شيخ فلا تلبيه غريبا بإذن مصلى وإن تخفت أن فاسمها استقر والخبر رجع الجملة من بديئا وإن يكون بلا ولم يكن دعا ولم يكن تصريف ممتنيا فالأسان الفصل بقد أو نفي أو تنفيس أولى وقليل ذكر الله إن الليل في نكرا مفردة جاءت أو مكررة فانسب بها مضافا أو مضرعا وبعد ذات الخبر اذكر رفيعا وركب المفردة فاتحا كلا حول ولا قوة وسند على مرفوعا أو منصوبا أو مرقبا وإن رفعت أولا لا تنصبا ومفردا ناتا لما بدي يلي فافتح أو انصبا أو ارفع تعديلي وغير ما يلي وغير المفرد لا تبني وانصبه أو ارفع قصيدي والعطف إن لم تتكرر لكما له بمالي ناتجل فصلتما وعدل ما همزة استفهامي ما تستحق دون الاستفهام وشاء في الباب إسقط خبر إذا مراد ما سقطه ظهر اسم ميل قلبي جزء ابتدار